انتبهوا عليه طلاب. نعم استاذ. اقول لك انت تلعب بوبجي؟ شي محترف هون بالبوبجي. تعال خلينا نلعب انا وياك والله تمام. طلاب، السؤال الاول. نعم استاذ. ما هو علاج المصاب؟ استاذ first aid. استاذ بالليكر. شنو first aid؟ شنو بالكلاب؟ اقعد حيوانات، انتبهوا. اقول لك هذا حسابك والله حلو، من اشتريته؟ اشتريته من متجر عادي. وين القى الرابط؟ تلقى الرابط بال bio. عنده غير حسابات؟ بإدارة علي وكل شيء عنده متوفرة، حسابات بوبجي، انستغرام ولودو. طلاب، السؤال: ما هي مساحة الكرة الأرضية؟ استاذ، بين البوشنجي والمطار 1000 كيلو متر. استاذ، بين سكور والحاويات 500 كيلو. استاذ، يعني يطلع المجموع 1500 كيلو متر. ولك شنو بوشنجي؟ شنو سكول؟ ولكم انتم على من قصدكم؟ لا والله استاذ، لا. هاي على بوبجي. لا والله استاذ، لا والله.